السلام عليكم ومرحبا بكم مع خديجة الأندلسي. وصفة اليوم وصفة كتستاهل فعلا التجربة. طويلة شوية، كتكون من جوج الفصول. الفصل الأول اللي ديال العجين اللي غنعطيكم المقادير ديالو ونعجنوه ونخليوه يخمر، ومن بعد غندوزو للمقادير ديال الحشوة والطريقة. دابا غادي نقدم لكم مقادير العجين. عندي مدافي للعجين، عندي هنايا 400 غرام ديال الدقيق الأبيض و100 غرام ديال الفينو ولا سميد رقيق. عندي معلقه صغيره ديال الزبده، عندي الملح الكافي حسب الذوق، عندي معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، ملعقه صغيره ديال السكر والخميره للعجين، عندي 5 سنتيلتر ديال الحليب، وعندي هنايا اوريغانو. تقدروا ديروا الزعتر ولا تقدروا ديروا اي عشبه اللي تقدروا تنسم لكم العجين. وعلى بركه الله غادي ندوزو باش نخلطوا. وضعوا الدقيق، الخميره والسنيده، الملحه، الزبده. بطبيعه الحال غادي تكون بدرجه حراره المطبخ. عندي زيت الزيتون، الحليب، وعندي غادي نديرو رشات من الاوريغانو، تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الاوريغانو. ودابا غادي ندوزو باش نخلطوا العجينه بالماء دافي، نعجنوها. كلكم تبارك الله عليكم كتعرفوا تعجنوا، ونتلاقاو من بعد. العجين ها هو تعجن، وانا غطيته نوريه لكم هنا مغطي، نحطوه على جنب حتى يخمر عاد باش غادي نستعملوه. ودابا ندوزو المقادير الحشوه. عندي هنايا 400 غرام ديال الكفته، جوج ديال الخيزو ولا جزر محكوكين، بصله كبيره محكوكه، نص كاس ديال الزيت ما بين نباتيه وزيت الزيتون، معلقه صغيره ديال معجون الطماطم، معلقه كبيره ديال فرماج البارميزون، معلقه صغيره ديال الشابلور، قزبر ومعدنوس، ثوم محكوك. والعطريه ما عندناش بزاف ديال انواع العطريه، عندنا غير الملحه والبزار والتحمير. ودابا ندوزو لطريقه تحضير الحشوه. في مقلاة على النار غادي نوضعوا الزيت هو الاول، قلت لكم زيت المائده مع زيت الزيتون، وغادي نحطوا فيهم بصله محكوكه، نخلوها تشخر واحد شويه عاد باش غادي نزيدوا عليها الجزر. ها هي البصله بدات كتحمر، غادي نضيف عليها الجزر، وغادي نضيف عليها دابا العطريه، قزبر ومعدنوس. هذا كان الثلج شويه قاصح، ثوم، بلا ما شحرتو. دابا غادي يتشحر مع الخيزو والبصله، حيتاش لا كون ضفتو في الاول كيتحرق الثوم. وعندنا هنايا العطريه ديال الملحه وبزار والتحمير. ملي غادي تقرب طيب هاد المقادير غادي نضيف الكفته ومطيش الحك. دابا انا ضفت الجزر وضفت عليه كزبر ومعدنوس، ثوم والعطريه اللي ملحه وبزار والتحميره، وغادي نستمر في التحريك ديال هاد الحشوه حتى تبان ليا راها تقربات طيب، عاد باش غادي نضيف ليها الكفته ومطيش الحك. الحشوه هي مازال كطيب ولكن قريبه. دابا غادي نضيف لها الكفته اللي ما غنخلوهاش، ما غاديش نخلوها بزاف، كلشي غادي يعاود يطيب مره اخرى في الفرن
وتتعرفوا الكبسه راه دغيا تطيب. غادي نشحرها واحد شويه وغادي نزيد عليها واحد الملعقه صغيره من معجون الطماطم. كنستمر في التقليب ديالها حتى كتشحر، ومن بعد غادي نخلوها تبرد باش ندوزو ونشوفوا الطريقه كيفاش غادي نمددوا العجين وكيفاش غادي نستعمل هاد الحشوه. الحشوه ديالنا هي واجده، ودابا غادي نضيف عليها الفرomage بارميزان بردات مزيان، وغادي نزيد عليها الشابلور وغادي نحركها باش ندوزو نعمروا الفطيره. دابا نوريكم العجين من بعد ما خلا. ها هو العجين ديالنا واجد. غادي نديرو شويه دقيق في سطح العمل، نهز كمان شويه على هذا الشكل. غنشدو هذا العجين غادي نقسموه على قسمين، غنحاولوا ما امكن ان هاد القسمين يكونوا متساويين، ولا غالبا اللي جاكم كبير شويه هو اللي غادي يكون لتحت. انا هذه هي اللي غادي نختارها نديرها لتحت، وهذه غادي نحتفظ بها باش نديروها من الفوق. دائما غادي نبقاو نديرو الدقيق، نستعمل المدلك باش نمددها حتى المدلك نديرو فيه الدقيق. هذه الطبقه الثانيه خصنا نمددوها بنفس الشكل وتقريبا بنفس القياس. نحاولوا ما امكن غادي نديروهم في نفس القياس. ودابا غادي نجيب الطاوه ديال الفرن باش نحطها في طاوه الفرن. باش تجيكم الطريقه سهله غادي نلويوها على المدلك بحال هذا الشكل. باش تجينا سهله في الهزان، وغادي نحطوه هكا بلا عدد، ما كتسد والو. تقدروا تسرحوها نقادوها هنا بهذا الشكل. ودابا غادي نتقبها بالفورشيط باش ما تنفخش. نقلب على هذا الشكل وغادي نعمرها. دابا غادي نحط عليها الحشوه. وكنعاود لكم الحشوه خاصها تكون بارده مزيان باش ما تخسرش لكم العجين، وخاصها تكون ناشفه كما كتشوفوا معايا كتبان الحشوه ناشفه باش ما تطلقش الماء في العجين. هاد الفطيره تقدروا ديروها كبيره هكا بشكل عائلي، ولا تقدروا ديروها صغيره باشكال فرديه. اختاروا دي مولي صغيورين وتقدروا ديروها صغيره. صافي انا تنقاد الحشوه كامله. وغادي نمدد الطرف الثاني ديال العجين من الفوق بنفس الطريقه ونتلاقاو من بعد. وها هي الفطيره ديالنا، انا غطيتها شفتوا
كما استعملت نفس الطريقه اللي تعلمت لك كما المره الاولى فاش حطيت الطبقه الاولى. ودابا غادي ندوز باش نطويها من الجناب كما كتشوفوا معايا. انا كندير لها بحال هكا، كنهز هاد العجين اللي في التحت وكنحطو الفوق وتنضغط عليه بالصبع ديالي وكنستمر باش نسدوها كامله من جميع الجوانب. على هذا الشكل. من بعد غادي ندخلها الفرن على درجه حراره 180 درجه. شعلت الفران من الفوق ومن التحت، خلوه حتى يسخن شويه على الاقل واحد 5 دقائق عاد باش تدخلوه. وتجي هاد السده بحال شي ضفيره من الجناب، كتجي بحال مدفوره. وها هي السده كامله كما كتشوفوا. تنضغط عليها شويه غير باش ما تتحرقش. ودابا غادي ندهنها بالبيض مطرب مع شويه الملح. تقدروا تدهنوها حتى بالحليب. وكنكرر هاد الفطيره ماشي ضروري ديروها بالكفته، تقدروا ديروها بالطون ولا غير بالخضره ولا بصدر الدجاج. يعني الاختيارات كل واحد يقدر يختار داكشي اللي بغا. وما تنساوش تقبوها من التحت ومن الفوق. انا غادي نقبها عاود من الفوق. ها هي دابا مدهونه كامله. وغادي نطبقوها من جميع الجوانب حتى من هاد الجهه ديال الحاشيه ديالها اللي السده ديالها خصها تقب. صدعتني على الطاوه ما ثابتاش مزيان. ودابا ما بقى لي غير ندخلها الفران ونوريها لكم في طبق التقديم. الفطيره ديالنا ها هي واجده وانا خرجتها من الفرن وقطعت هاد الطرف صغير باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. حقيقه فطيره كتشهي. نتمنى انكم تجربوها وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم. ولا عجبتكم القناه اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبصحه والراحه وحتى الفيديو المقبل ان شاء الله.